اللي المغربي كيبغي يتسلف. مالك عاوتاني؟ خاصني فلوس اخويا، خاصني فلوس، خاصني نخلص الماء والضو والكرا والوالدة مريضه، خاصني ندير السبيطار ونشري لها الدواء، راك عارف شحال تيديروا، كثرت عليا المصاريف اخويا، راني معنسر ما عندي حتى ريال وما لقيتك غير انت وحق الله العظيم. شحال خاصك؟ شحال؟ خاصني 2000 درهم، 2000 درهم اللي خاصني. وانت ترد عليا؟ يومين، يومين بالحساب تكون عندك. يومين؟ يومين. صافي انا نعطيك، انا نعطيك. وملي كتبغي تاخذ فلوسك؟ واش ما باغيش ترد لي فلوسي؟ هنا فلوس؟ سلفتك 2000 درهم وقلت لي يومين وغادي نردها لك. وامتى درت معاك نردهم لك؟ البارح. وعلاش ما جيتيش البارح؟ عندي واحد الغرض. وانت ما عندك كلمة، انا مالي، انا جيت تبكي على اليوم، عمرك ما باقي تدق على الدار. شوف الله يرحم لك الوالدين، نساني وضرب على مرتي والدار ما باقيش تجي لها. لا. هاك 1000 درهم.